Hallo، guten Tag، السلام عليكم ورحمة الله. خوتي ديالي، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ الامور هانيه؟ شكرا بزاف على ال messages ديالكم. اقسم لكم بالله توحشتكم اخوتي، توحشنا من الفيديوهات ديالي، نهضر معاكم، كومنتيرات ديالكم، نجاوب الدراري، نجاوبوا ال haters. والله الا شكرا بزاف على ال messages ديالكم خوتي. جبرتوني في الدار. الحالة حاله يرثى لها. بزاف كيقولوا الحالة لا يرثى لها، كتسمى الحالة يرثى لها، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. المهم خوتي، اليوم ان شاء الله عندي الطياره، غادي نسافر انا ومدام وولده وبنتي وخا المراة، نمشي لبولندا ان شاء الله بحول الله. خليكم معايا نصور لكم شي فيديو مزيون. الطائرة كذا، توقع الليع وكذا وكذا وكذا. المهم كما هذه، تحية الناس ديال l'Algérie، تونس، ليبيا، موريتانيا وشكون، والمغرب. Sinon انا مغربي وافتخر. تحية لكم كاملين خوتي بزاف. خليكم معنا، فيديو يكون واعر بزاف وغادي نتبدلوا لكم هاد الحالة غادي تسيف. Let's go. المهم خوتي، بزاف صحابي الدراري كيسقسوني: ادم، كيفاش كنعمل الشعر ديالي؟ الشعر ديالي خوتي، عندي واحد الشعر اللي خفيف. المهم الا عملت له جيل كيطيح، الا عملت له شي produit ماشي هو هذاك كيبقى معلق. الطريقه، احسن طريقه خوتي باش تخلي الشعر خفيف وطالع واقف، يعني واخا طيح الشتا واخا هذا كيبقى واقف، كنحتاج هاد ال produit هذا خوتي. المشكل ديال هاد ال produit هذا مبقاش، يعني خصك تدبر شنو هاد ال produit هذا. هذا كيتعتبر balance hold، يعني بحال ديك la mousse ديال الحسانه. شوف، بحال ديك الحسانه، هي ماشي الحسانه ديال الشعر، الموس كتعطي volume. عقلوا عليها. اول حاجة غسل شعرك بشامبوان، خليه ما هو فازق ما هو ناشف. كنعمل بهاد الطريقة بحال هادي. المهم كان عليا خصني نخلط. شوف راسي معايا، كنعمل اخوتي بحال هاد الطريقة هادي. المهم تشوفوا كاين كتباعوا في المغرب اي موطا، واخا يعاود ديك الحوايج ماشي مشكل، هذا كيدوب في بلاصه. يعني طان طان كتعمل به الشعر ديالك كامل، طريقه اللي سهلة بزاف. نحتاج المشطه ديال المدام، الله يسمح لنا. هنا ندي الشعر بحال هكذا، صافي، وكتخدمو بالسيشوار. انا نوريكم الطريقة خوتي على الطريقة هذه، مشطه، سيشوار، كضرب وكضرب سيشوار. نوريكم الطريقه، غادي نزرب الفيديو باش ما يجيش ممل. المهم خوتي، ها هو بهاد البرجه. باسكال، sag hallo. Hi. هاد الطوموبيل بهاد المرا اوبيل. غنتحركوا دابا خوتي المطار. الشتا بدات كطيح حيت خاصها لنا الشعر. المهم Es regnet, ne? Schlechter Wetter. Ja. Aber trotzdem. يلا خوتي خليكم، ها حنا وصلنا للمطار انا وباسكال. باسكال، sag etwas auf Deutsch، auf Englisch. Hallo, hallo. Sag السلام عليكم. السلام. المهم اخوتي كيحشم. عندي الطيارة ان شاء الله مع 7 وقسم. يا Ja. Okay، 7 وقسم اخوتي عندنا الطيارة ان شاء الله. بعض المرة مسكين وصلني هنايا، في انتظاري يجي الزوجة ديالي ومايا والياس، غادي يجيو تما ان شاء الله. باسكال غادي يسافر معنا. ومهم خليكم معنا اخوتي ديالي، نصور لكم كلشي ان شاء الله. يلا قولوا بسلامه، sag بسلامه، بسلامه. بسلامة. اخوتي حنا دينا الحوايج دابا. اسمح لي بنتي، عيطك. دينا الحوايج دابا، عيط. دينا الحوايج دابا. المهم بالنسبة اللي باغي يسافر من اوروبا ولا المهم غتسافر في الطياره، خصك obligé masque في المطار وماسك في الطياره. يعني ماسك يهود لي خنافه ديالي كبار. اري يدك، اجي اري يدك. اظن اخوتي يعني خصك obligé تكون عندك ماسك، تاخذ masque، sinon ما خلوكش تسافر في الطياره. واخا تنساه، ما خصكش تنساه، الماسك اهم حاجة هنايا. المهم باتونا حنا ماشيين هنايا، عطيت ال bagage ديالي، نعاود لكم محمد ديك الساعة وقع لي. المهم دابا غادي نتكونترولاو. المهم وقع واحد ماشي مشكل، هو ماشي لي انا الحمد لله ما وقع لي والو. واحد خانه مسكين باينة فيها عربي، ما هوش مغربي، جزائري، تونسي، المهم باينة فيها عربي، راجل كبير شوف العمر 60 65، خلى واحد الباليزه ديالو في واحد الموطا. و normalement ما خصكش تخلي الباليزه ديالك، خصك تخليها، علاش؟ تلاح في تقدر تكون متفجره، تكون شي حاجة، 5 دقائق تعطل عليا يديو لك ديك الباليزات. المهم و جات واحد الخانة باين خدام فيه، باين ديك الخانة سمعتو كيهضر بالالمانيه، ولكن باينة فيه مغربي ديالنا ماشي. المهم شاف فيه بحال هكذا، قال له ما عندكش الحق تخلي المانيا تزيدو فين. المهم قال له ما عندكش الحق تخلي ديك الباليزه تما. قال له OK. ديك الراجل مسكين كبير متستريسا، مشاو جا عاود نساهم تما. واحد الالمانية قالت له hey، sie dürfen das nicht machen، ما عندكش الحق تعمل هادشي، تخلي الباليزه هنايا. زوج ديك العربي ديالنا شنو قال لها؟ يا حسرة عربي. مشى عندها قال لها die Araber. عرفتي خوتي بانت لي نصمكو زعما شنو Araber، زعما العرب ديالنا زعما. شنو قلت له اخوتي؟ انا بقيت كنقطر عليه، بقيت كنهضر مع خا هاد المرا ما كيعرفش العربيه، وبقيت عليه بنادم الدين ديالنا بنادم كذا. المهم سمحوا لي خاص الهضرة، بنادم ولد الحرام، العرب ديالنا ملي فيهم مشكل. بقيت كنخشي الهضرة هو تقرص. شنو صاحبي العرب ديالنا وشنو كيعملوا مع بعضياتهم اصاحبي؟ راجل كبير مسكين صاحب بلاصة ما تحميه حول ولا قوه. المهم خوتي شوف هاد الطيارة اللي غادي نمشي فيها. نسمع قلت لكم شي خوتي ملي كتجي لهنايا المطار قتلني بالضحك اصاحبي. كيبقى يقلبوك اخوتي، يقلبوك شي مناطق زعما لا حول ولا قوة الا بالله. راسك في حالك يبقى ياديك بلا ما نقول لك. انا جات الحماق، حشمت بواحد المرة بسبنيه حدايا، حشمت اصاحبي. ديك اديني ديك يقلب، بقات كتصوني تيت تيت تيت. جبر عندي هنايا السلسلة العنق، قال لي ماشي مشكل خليها. بقى كيف تسبردينا، كيف ديك الصمت، عرفتي كيف تشوك اخوتي، يا سلام كيف تشوك في كلشي. داك الشيء اللي في راسك دابا هذيك كيقلبك حتى تما، رد بالك. يلا خوتي. المهم اخوتي احنا ماشيين الطياره، احنا قربنا. So ladies and gentlemen. Memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to وصلنا للمطار دابا ديال بولندا. المهم واحد اللغة يا خوتي، واحد اللغة ما تفهم منا والو، كتسمع غير تشوب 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 تشوب. والله المهم اخوتي غادي يجي مورانا la famille ديال شنو اسمه ديال المدام ديالي. البنيته عندي كتلعب، نتسناو ال bagage ديالنا يمشي في حالنا. المهم نتسناو ال bagage اجي مورانا la famille ديالها ونمشيو عندهم للدار ان شاء الله. باقي لي تبعني واحد الساعة طيق الطوموبيل عاود. يلا خليكم معنا. المهم خوتي الحمد لله حنا وصلنا. اول جا مورايا دابا هاد المرة دابا انا ماشي she will fall، she will fall. بنتك تعطيح عندهم حديد اخي هنا، يلا عندهم حديد هنا. ها انتم اخوتي ارتيوم فولكس فاجن. المهم دري واش بابا كيهضر المانيه، والله ما تحب لي هو عايش في ميونشن، عايش في المهم ميونشن هي ميونخ، عايش في ميونشن. المهم كنهضر معاه بالالمانيه كذا كيفهم مزيان، كيهضر احسن مني، راه 12 عام 14 عام في ميونشن. والله الا كاين حديد واعر اخوتي قسما بالله. انا حقات المانيا، حقات بولونيا، شو واحد بورش مخسره، جو بورش مخسرين. خليكم معايا اخوتي، انتم شوف البورش الاولى اقسم لك بالله لا حقرتهم، راه واحد بورش ثاني اللي كتبان لكم مرسيدس. هاي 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 انا حاقر بلاد اخي، ترى مخسرين بولونيا، ولكن مخسرين اخوتي. هادشي غنزيد شو AMG الله ما بالك اخي طلاماتيك. المهم اخوتي غادي نمشيو تما، عندي واحد المشكل اللي هو كبير اللي هو الماكلة، ما عندوش جداد حلال، غادي نعمل ناكل غير الخضرة والحوت، واما غادي نشري الدجاج راسي ونذبحو راسي. انا خوتي انا هكذا، انا ملي طلعت المغرب اقسم لكم بالرب ما عمر طاحت شي ماكله في شي حاجة حرام في كلشي. المهم خليكم معنا نمشيو للدار. تسمع كده المانيا. السلام عليكم. واش خوتي الحمد لله انا وصلت مزيان صراحة، والله يتهلاو فيا بزاف الله يرحم. المهم شكرا بزاف ليهم صراحة. عطاني بيت تبارك الله كبير اخوتي، كيبان لكم هنايا بيت كبير. هنايا عاود كاين الفراش ديالي انا وبنيته ومدام، وهنايا كتخرج على برا كتبان واحد فراش واحد اخر عطاوه الياس وحديتو هنايا، والطابله ديال الياس هنايا ديك اللي كيلعبوا فيها ديك الكره بحال كريكات اش كيقولوا. المهم هنا كاين واحد بيت واحد اخر خادم مدام. المهم كاين شي حاجة حبيت تهلاو فيه حتى هو. انا صاحبي الله شي حاجة ناقص هادشي عندهم احسن من المانيا اقسم لكم بالله. الطواليت عرفتي خد الطواليت ما نقولوش ما شاء الله، انا الطواليت ماشي مزيانه، كاين فيها الشياطين هادو بالله مش طواليت. شوف اخوتي الطواليت خد، شوف كبيرة بزاف. شوف غير هادي هنايا كاين دوشه ياك. شوف اخوتي، هنا كاين الدوتشا دانك، زيد باسا، شوف، زيد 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 اخي زيد. هنا كاين ديك بانيو وهنا كاين مرايا. هاي، المهم شكرا لكم بزاف صراحة اخوتي، والله خليكم معايا. قلت لكم اخوتي صراحة شكرا لكم بزاف، تهلاو فيا. بالنسبة للماكله، المهم كيما قلت لكم كاين مشكل بسيط، كينزل الحلوف في الطابله، كينزلوا الحلوف، يعني ديك بحال السلامي، بحال مرتديلا الحلوف. المهم كينزلوا ديك بحال مرتديلا الحلوف، ولكن الحمد لله ما كناكلش داكشي هذاك، وعملوا بحسابي. كيشرفني انني كمسلم، يعني عملوا بحسابي. المهم مسكن الحوت، واحد الحوت بحال السلامون كبير شوية ما عرف. قلت له خلينا نعمل فيه غير ما ملاح. قلت له ما كاينش فيه الشراب؟ قال لي لا. قال له شربتي بيرة؟ قلت له ما كنشربش. قال لي كذا. قلت له والله ما عمري شربت كذا. قال لي ال Wein؟ قلت له ما كنشرب والو. الدجاج؟ قلت له لا، ما كناكل دجاج واحد اخر. قال لي غدا نمشي لواحد بحال واحد الكزار كيبيع الدجاج بالروح، نشري واحد خمسة ولا ستة ونذبح، وغادي نعمل لكم اخوتي في الفيديو تكون ان شاء الله مزيان هاد الايام هادي. صراحة شكرا لهم بزاف، والله الا ما انا عندي عائلة في هولندا ما كنتش عارفهم. انا عندي دابا راني خرج من الشارع، عندي نبدلوها ان شاء الله. خوتي شكرا بزاف على المشاهده، طولت عليكم هذا ال vlog هذا. تحية لكم كاملين بكم، السلام عليكم.